ناقش عضو مجلس القيادة الرئاسي الدكتور عبد الله العليمي مع سفيرة المملكة المتحدة لدى اليمن عبد شريف العلاقات الثنائية بين البلدين واستعراض مستجدات الأوضاع في اليمن. وأشاد الدكتور العليمي بالمواقف البريطانية الداعمة لمجلس القيادة والحكومة وبالدور الذي تطلع به لندن في دعم الشعب اليمني استثنائيا واقتصاديا وسياسيا وأمنيا، معربا عن تقديره لجهود السفير شريف في تعزيز وحدة المجلس ودعم الإصلاحات الاقتصادية والمالية التي يقودها المجلس والحكومة.